فيها النبي المحتشم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. أيها الجمع الكريم والحشد الإسلامي في قناة النادي الأدبي، أخوكم الصغير سعد القحطاني حياكم الله وبياكم. أهلا بكم من جديد. أنتم تشاهدون قناة النادي الأدبي حول الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم في زواجه بعائشة رضي الله تعالى عنها. أولا وقبل كل شيء أقدم إلى سماحتكم ترجمة السيدة عائشة رضي الله عنها بشكل وجيز. أيها الحضور، إن عائشة رضي الله عنها هي أم المؤمنين بنت أبي بكر الصديق، وأمها أم رومان بنت عامر. خطبها النبي الكريم بمكة وتزوجها، وكانت فقيهة عالمة فاضلة فصيحة كثيرة الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفاضت روحها الطاهرة إلى رحمة الله سنة 57 من الهجرة. هيا نبدأ المناقشة حول هذا الموضوع الهام مع الوفود الأكارم الذين يتشرفون في هذه القناة الميمونة. هذا الأخ الكريم العالم الرباني محمد ذكي أختر القاسمي يمينا، وهذا الأخ الإمام المتدين فنديجي غرو يسارا، وهذا الأخ المستشرق محمد عمير وسطا، وهذا الأخ الدكتور الإسلامي أماما. فأولا أتجه إلى الأخ العالم الرباني، فإلى سماحتكم السؤال المطروح. إن هناك كثيرا من التعليقات والتصريحات السيئة من المعاندين في زواج النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بعائشة مع أنها ابنة 9 سنوات. فالسؤال: هل فتاة تبلغ هذا العمر تصلح للزواج؟ وهل ترتقي إلى مستواه؟ وهل ترتفع بها حاجة ماسة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذه كلها تذكر بتمامها لا تمت إلى الحقيقة بصلة، لأنه قبل كل شيء يجدر بنا أن نستعرض البيئة التي ترعرعت ونشأت فيها. أو يتزوج في تلك البيئة بفتاة مثل هذا العمر؟ أيرفضه العقل والشرع؟ أما مستوى العقل فهو يسمح للفتاة بالزواج لو تصلح له، فإنكم على علم تام أن جو الحجاز كان حارا قارا، مما أسفر جسم الإنسان عن البلوغ قبل أوانه، لا سيما إذا اعتادت المرأة قوتا فاخرا يؤثر فيها أثرا بالغا منقطع النظير. فقد اكتشف العلماء في هذا الزمان أن البنات اللاتي تحس أمهاتها حرارة شديدة حول هيجان الجنسية بالنسبة للبنات الأخرى، فهن يبلغن إلى حد يجاوز حلمهن بالسرعة. وأما